السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من قناة كروشيه مع رندا. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة تكوين الدايرة أو طريقة عمل الدايرة والتزايد فيها. وطبعا أنا بخص في الفيديو دوت البنات والسيدات المبتدئات، لأن فيديو الدايرة أو تكوين الدايرة بيكون فيديو مهم جدا وبنعمل بيه أعمال كتير جدا. يعني الدايرة بتدخل في أعمال كتيرة جدا من الكروشيه، فعشان كده حبيت النهاردة إن احنا نشرح الدايرة في الكروشيه. هستخدم معاكم النهاردة خيط متوسط السمك زي ما احنا شايفين، وهستخدم إبرة رقم 3.5 مليمتر. أول حاجة نبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. إزاي نبدأ نكون الدايرة من البداية احنا ممكن نعمل الدايرة بطريقتين. السلاسل البداية بتاعتنا ممكن نعملها بسلاسل، وممكن نعملها بدايرة سحرية. طب يعني ايه نعملها بسلاسل، ويعني ايه نعملها بدايرة سحرية؟ لو هنعملها بسلاسل هسيب مسافة من الخيط بتاعي وهلف حلقة على الهواء بالشكل ده، وهدخل بالإبرة بتاعتي في الحلقة دي، وهلف الخيط على الإبرة وهخرج من الحلقة وهشد الخيط بالشكل دوت. أنا قفلت عقد البداية. أقدر بعد كده أشتغل مجموعة من السلاسل وتكون هي بداية الدايرة بتاعتي. يعني بعمل 1، ألف الخيط وأخرج من السلسلة 2، ألف الخيط وأخرج من السلسلة 3، نلف الخيط ونخرج من السلسلة 4، نلف الخيط ونخرج من السلسلة 5. وليكن بقى أي عدد حابة تبدأي بيه الدايرة بتاعتك بتبدأي بيه بالشكل دوت. بعد ما بخلص عدد السلاسل اللي أنا هبدأ بيهم أيا كان طبعا العدد، أنا مش هحدد عدد النهاردة، بدخل في أول سلسلة احنا اشتغلناها وبلف الخيط وأخرج منها، وأخرج من الحلقة كمان اللي على الإبرة، وبكده أكون عملت غرزة منزلقة وعملت لنفسي دايرة أشتغل فيها طبعا الأعمدة اللي هشتغل بيها أو أي غرزة هنشتغل. دي أول طريقة نقدر نكون بيها بداية الدايرة. الطريقة التانية وهي الدايرة السحرية. أنا في الدايرة السحرية بسيب مسافة من الخيط بالشكل دوت أو أكتر طبعا أيا كان، بس مسافة من الخيط تأمن لي الشغل بتاعي. بعد كده بلف الخيط بتاعي على صباعي أو صباعين بالشكل ده، وبعمل حرف الإكس، وبلف إيدي الناحية التانية. بدخل بالإبرة بتاعتي تحت الحلقة الأولى، أسحب الحلقة التانية بطرف الإبرة وأخرج بيها من تحت الأولى. بعد كده بشد الخيط أخرجه من إيديا، بس شرط ان يكون طرفين الخيط اللي مش متصل بالبكرة اللي هو ده والطرف المتصل بالبكرة بيمروا من خلال الدايرة السحرية بتاعتي. يعني داخل، لو نلاحظ ان الاتنين بيدخلين من داخل الدايرة دي اهو. بعد كده برفع الخيط المتصل بالبكرة وبعمل سلسلة بالشكل ده. انا قفلت بالسلسلة دي على الدايرة السحرية بتاعتي اللي هشتغل فيها. ودايما انا بفضل اشتغل بالدايره السحريه، لان الدايره السحريه لما باجي اشتغل بيها بتكون مركز الدايره او سنتر الدايره، النقطه اللي في النص في الدايره ما بتكونش مدياني فراغ. لكن انا لما بشتغل بمجموعه من السلاسل بتكون من النص مفرغه وفيها الفراغ بتاعها واسع. فعشان كده انا طبعا بنصح، يعني اعوذ بالله من كلمه انا، لكن بنصح باستخدام الدايره السحريه. وطبعا هي ضروريه في شغل العرايس او شغل عمل العرايس الاميجرومي. في المرحله دي بقى هنبدا الدايره بتاعتنا. احنا ارتفعنا سلسلة قفلنا الدايرة السحرية بتاعتنا، هرتفع كمان سلسلتين ارتفاع غرزة كده سلسلتين، يبقى السلسلتين اللي ارتفعناهم والسلسلة اللي احنا عملناها قفلنا بيها الدايرة السحرية بتاعتنا، كده معانا 3 سلاسل ارتفاع غرزة العمود بلف. طب انا عايزة اكون دايرة، وليكن مثلا هنبدأ الدايرة بتاعتنا ب 12 عمود بلف. اول 3 سلاسل هعتبرهم اول عمود بلف معايا. بعد كده الف الخيط على الابرة وادخل الدايرة السحرية بتاعتي، هلف الخيط واخرج، وبعد كده اشتغل بقية العمود بلفة بتاعي. الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2. كده بقى معايا تاني عمود. هكرر 2 3 4. وانا بشتغل زي ما احنا شايفين طرف الخيط القصير، لو انا عايزة اضيق الدايرة دي بشد طرف الخيط هيقفل لي على الدايرة دي. كده معانا 1 2 3 4 5 6 7، وكل دوت داخل الدايرة السحرية بتاعتي نفس الفراغ ده. 8
9 10 11 12. بالشكل ده انا كونت 12 عمود بلفة. طرف الخيط القصير هشده خالص بقى زي ما احنا شايفين، هقفل بيه مركز الدايرة. ده اللي انا كنت بقول عليه من شوية لما قلت لكم ان انا بفضل اشتغل اللي هي دايرة سحرية، لسبب ان انا لما باجي اقفل الدايرة بتاعتي سنتر الدايرة او مركز الدايرة دوت بيكون مفيش فراغ باين وبيكون مقفول. طبعا في عمل الطواقي بيكون ممتاز جدا لما تيجي تعملي طاقية ما بيكونش الفراغ اللي في النص في الطاقية واضح او باين قدامي. وكمان في عمل العرايس زي ما اتفقنا الاميجرومي. دلوقتي بعد ما عملت 12 عمود بلفة في تالت سلسلة ارتفعت بيها هدخل وهقفل بغرزة منزلقة. بعد كده السطر التاني ازاي هنتزايد فيه عشان نزود القرص او الدايرة بتاعتنا؟ هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وزي ما اتفقنا ارتفاع غرزة العمود بلفة بيكون 3 سلاسل. بعد كده هروح اشتغل في نفس المكان اللي انا ارتفعت منه كمان مرة، يعني على كل الغرز اللي موجودة عندي بشتغل مرتين. فوق كل عمود بلفة هشتغل مرتين. كده احنا ارتفعنا بثلاث سلاسل ودخلت طبعا في اول غرزة عملت عمود بلفة، اصبح عندي فوق اول غرزة 2 عمود بلفة. هروح للغرزة اللي بعدها واشتغل كمان 2 عمود بلفة، 1 2 في نفس الفراغ، وهكذا الراوند او السطر بتاعي كله. في اول تزايد بنعمله في الدايرة بيكون بشتغل فوق كل غرزة مرتين. كده التالتة كده هنشتغل فيها مرة، ودي التانية بنشتغل فوق كل غرزة بتقابلني مرتين. بلف الخيط على الإبرة وبدخل في حرف الفي زي ما احنا شايفين، ألف الخيط وأخرج. بعد كده ألف الخيط وأخرج من حلقتين، تاني ألف الخيط وأخرج من حلقتين. كده اشتغلنا فوق الغرزة دي مرة، يبقى لازم نشتغل فوقيها مرة كمان في نفس الفراغ، وهكذا. هكمل طبعا الراوند بتاعي فوق كل غرزة بشتغل مرتين، هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت انا عملت تزايد على كل الغرز، اشتغلت فوق كل غرزة في السطر دوت مرتين. يعني اول سطر بنعمله في الدايرة طبعا تاني سطر، يعني اول سطر بنعمله فيه تزايد بنعمل فيه فوق كل غرزة مرتين. تاني سطر من التزايد اللي هو يعتبر تالت سطر في الدايرة بتاعتنا، قبل طبعا ما نطلع لتالت سطر بقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع احنا ارتفعناها، غرزة منزلقة او الغرزة نائمة او سليب ستيتش ايا كان المسمى بتاعها اللي انتوا حافظينه بيها. فانا بعمل غرزة منزلقة او غرزة نائمة. زي ما اتفقنا اول سطر بعمل عدد الغرز بتاعي، تاني سطر بيكون فيه بداية التزايد بتاعي بشتغل فوق كل الغرز مرتين، يعني بعمل تزايد على كل الغرز. تالت سطر في الدايرة بتاعتي برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وزي ما اتفقنا بعتبره اول عمود بلف موجود عندي في الدايرة بتاعتي او في السطر دوت. الطريقة اللي هنتزايد بيها في السطر دوت، احنا طبعا السطر اللي فات كنا بنتزايد فيه كل الغرز. السطر دوت هتزايد في الغرزة رقم 2. يعني ايه هتزايد في الغرزة رقم 2؟ يعني انا كده دي اول غرزة انا اشتغلتها، مش هشتغل فوقيها تاني، يعني مش هعمل فوقيها تزايد تاني. هروح لتاني غرزة انا اشتغلتها وهتزايد وهعمل فوقيها الشغل مرتين. يعني هشتغل فوقيها 2 عمود بلفة كده، 1 في نفس الفراغ، 2، وهكذا. السطر بتاعي كله بتكون غرزة بدون تزايد، والغرزة اللي بعدها رقم 2 هي اللي فيها التزايد. يعني الغرزة الأولى ما فيهاش تزايد هشتغل فوقيها مرة واحدة اهي مرة، بعد كده الغرزة اللي بعدها بشتغل فوقيها مرتين، 1 2. وطبعا بكرر السطر بتاعي كله حتى النهاية. أول غرزة بدون تزايد بشتغل فوقيها مرة، والتانية بشتغل فوقيها مرتين في نفس الفراغ كده، 1، تاني في نفس الفراغ 2، غرزة بدون تزايد 1، وغرزة بشتغل فيها مرتين، 1، تاني هنا 2. وهكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، ان انا بشغل غرزة بدون تزايد والغرزة التانية بشغل فيها مرتين. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلصت الراوند بتاعي
في معلومتين حابة ان احنا نتكلم فيهم طالما بنتكلم عن الدايرة. دايما عدد الأعمدة أو عدد الغرز اللي أنا ببدأ بيها أيا كانت بقى الغرزة غرزة عمود أو حشو أو أي غرزة من الغرز الموجودة في الكروشيه، عدد الغرز اللي ببدأ بيها الدايرة بتاعتي هي نفس العدد اللي بيزيد معايا في كل سطر. لو نلاحظ ان احنا اشتغلنا ب 12 عمود بلف، وطبعا انا قلت ان ده مش اساس، احنا بنحدد عدد الغرز بالطريقة اللي احنا حابينها، او طبعا حسب الشغل اللي احنا هنشتغله. تاني سطر عملت تزايد فوق كل الغرز. لو نعد الغرز اللي احنا عملناها هنلاقي ان تاني سطر بقى معايا 24 غرزة. معنى كده ان اللي زاد معايا هم نفس العدد اللي انا بدأت بيه وهو 12 غرزة. السطر اللي بعده انا عملت التزايد في الغرزة رقم 2. لو نلاحظ ان احنا بقى معانا 36 غرزة، معنى كده بردك ان اللي زاد معايا في السطر 12 غرزة. هو نفس العدد اللي انا بدأت بيه الدايرة السحرية. الدايرة بتاعتي عامة سحرية او بسلاسل، فعشان كده بقول لكم العدد اللي انتوا بتبدأوا بيه الدايرة هو نفس العدد اللي بيزيد معاكم في كل سطر، ودوت طبعا هيسهل عليكم من طريقة العد. تاني معلومة او تاني ملحوظة عايزة اقولها معاكم، لما اكون بعمل تزايد، السطر اللي انا بعمل فيه تزايد لازم اخر غرزة تكون عندي في السطر بتختم معايا بغرزة فيها عدد زوجي من الغرز، يعني فيها بشتغل فيها مرتين. يعني ما يجيش مثلا الغرزة الاخيرة هي عندي فيها 2، ما يجيش اخر غرزة الاقيها عندي بشتغل مرة واحدة. لو جيت اشتغلت في سطر فيه تزايد لقيت اخر غرزة عندي بقى فيها الشغل مرة واحدة، يبقى العدد بتاعي اللي انا اشتغلته في الراوند كله فيه حاجة غلط. معنى ذلك ان انا ارجع تاني اراجع العدد بتاعي واشوف الغلط فين. علشان كده بقول لكم لازم نتأكد ان احنا اخر غرزة عندنا في السطر اللي فيه تزايد لازم تختم بغرزة مزدوجة، يعني غرزة فيها غرزتين بنشتغل فيها مرتين. بنقفل بالمنزلقة في اخر غرزة ارتفعناها، وببدأ السطر الجديد بتاعي. زي ما اتفقنا اول سطر بدأناه بعدد الغرز اللي احنا بنحدده، تاني سطر عملت تزايد فوق كل الغرز، تالت سطر عملت تزايد فوق الغرزة رقم 2، في رابع سطر هنعمل تزايد في الغرزة رقم 3. يعني ايه في رقم 3؟ يعني هشتغل غرزتين بدون تزايد، وفي رقم 3 هشتغل فوقيها مرتين. هنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهروح للغرزة اللي بعدها. طبعا هنا هشتغل مرة واحدة، والغرزة اللي بعدها كمان مرة فوقيها عمود بلفة 1، يبقى كده اشتغلنا 2 بدون تزايد. رقم 3 هشتغل فوقيها مرتين، 1 وفي نفس الفراغ تاني 2. نكرر تاني مع بعض، غرزة بدون تزايد نشتغل فوقيها مرة، واللي بعدها هنشتغل فوقيها مرة، والغرزة التالتة هنشتغل فوقيها مرتين، 1 2، وهكذا. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 هشتغل فيها مرتين، 1 2. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا خلصت السطر بتاعي وفاضل لي اخر غرزة حبيت نشتغلها مع بعض، فيها 2 من الغرز. زي ما اتفقنا دايما اخر غرزة في السطر اللي فيه تزايد لازم يكون فيها 2 من الغرز. بعد كده بقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع ارتفعتها بالشكل ده. كده نكون كونا السطر الرابع من الدايرة بتاعتنا. بعد كده السطر اللي بعده هتزايد، هرتفع طبعا 3 سلسلة، 1 2 3، وهيكون ده اول عمود بلف موجود عندي. زي ما احنا شايفين بتبدأ الدايرة بتاعتنا، احنا الخط بتاعنا البداية باين اهو من البداية خالص. التزايد بتاعي في السطر دوت هيكون ازاي؟ التزايد بتاعي في السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 4. معنى كده ان احنا في كل سطر هنرتفعه هنعمل التزايد في الغرزة اللي بعد اللي احنا كنا بنشتغل فيها في السطر اللي قبله. يعني انا في السطر دوت كنت بشتغل التزايد في الغرزة رقم 3، السطر اللي جاي هيكون التزايد في الغرزة رقم 4، السطر اللي بعده هيكون في رقم 5، السطر اللي بعده هيكون في رقم 6، وهكذا. كل ما هرتفع سطر هعمل التزايد في الغرزة اللي بعد الغرزة اللي انا بشتغل فيها التزايد في السطر اللي قبله. يعني احنا هنشتغل دلوقتي التزايد في الغرزة رقم 4، معنى كده ان انا هشتغل 3 غرز بدون تزايد، وفي رقم 4 هشغل مرتين. كده اول غرزة اشتغلتها اللي هي 3 سلاسل، ودي رقم 2،
ودي رقم 3 اللي طبعا كنت بعمل في السطر اللي فات فيها التزايد، لكن السطر دوت هيكون التزايد بتاعي في الغرزة اللي بعدها وهي رقم 4. هشغل فوقيها مرتين، 1 تاني 2، وهكرر السطر بتاعي كله 1 2 3 بدون تزايد، بشغل فوق ال3 مرة واحدة. في رقم 4 هشغل مرتين، 1 2 زي ما احنا شايفين. وبعد كده هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، وزي ما اتفقت معاكم كمان السطر اللي جاي هيكون التزايد في الغرزة اللي بعد اللي احنا بنشتغل فيها التزايد. السطر دوت احنا بنشتغل في السطر ده في رقم 4 التزايد، يبقى السطر اللي فوق هيكون التزايد في رقم 5، السطر اللي بعده هيكون التزايد في رقم 6، اللي بعده هيكون في رقم 7، وهكذا طبعا لغاية ما اوصل للدايرة اللي انا حباها او حجم القرص اللي انا حابة اكون بيه اي طبعا قطعة في الكروشيه، سواء هتعملي منها طاقية، هتعملي منها مفرش، هتعملي منها عروسة طبعا. وزي ما احنا اتفقنا ان لما هتعملي العرايس افضل ان انت تستخدمي الغرزة اللي هي الدايرة السحرية علشان يكون مركز الدايرة مقفول زي ما احنا شايفين كده. ده كانت في او دي كانت فكرة الدرس بتاعنا النهاردة او الفيديو بتاعنا النهاردة، ان احنا نتعلم ازاي نكون الدايرة وازاي نتزايد فيها بالشكل دوت. اتمنى يا رب النهاردة الفيديو ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد مع كروشيه مع رندا.